بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. نعم. حرام ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. نعم نعم نعم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا يا سلام. سلم. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ايوه كده. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله الله. حلاوتك. ما شاء الله. يا سلام. الله الله. سلم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. الله. اي نعم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم يا عيني. الدين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. الله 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 ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. اي نعم. الله الله الله. استاذ نعم. حامد ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. احسن حامد. ما شاء الله. احسنت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا عيني. الله على الجمال. يا عيني يا عيني. يا عيني على الجمال.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الله عيني يا عيني يا عيني يا الصراط عيني. المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ايوه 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 ايوه. لا انت اكمل، انت استاذ حميد اكمل. نعم استاذ حميد نعم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله الله الله. الله يا سلام سلم، يا سلام سلم. إياك نعبد. ايوه كده كده بقى. إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. الله الله الله. شرقي رسم. ايوه ايوه الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. يا عيني. رواية يا أستاذ، هي رواية. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. أيوة كده. أيوة يا عيني يا عيني. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. يا حلاوتك يا حلاوتك. الله الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير ما شاء الله. المغضوب عليهم. الله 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 الله. الله الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.